أبغى أكلمكم اليوم عن لقاء بين شخصيتين أبى التاريخ إلا أن يسجلها. أعظم شخصيتين زي ما يقول ابن تيمية رحمه الله، يعني مشت على وجه الأرض وطأت الثرى. هذه الشخصيتين اتقابلت في مكان استثنائي، اتقابلت فوق في السماء السابعة، وسجل هذا اللقاء ودونه ونشره عبر القرون عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر وأبو أيوب الأنصاري رضي الله عن الصحابة أجمعين. أكيد عرفتم من هي الشخصيتين، إبراهيم عليه السلام ومحمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث رواه الترمذي وحسنه ابن حجر وغير واحد من أهل العلم. المهم أن النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء تحديدا في السماء السابعة لقي إبراهيم عليه السلام وهو متكئ على مسند ظهره على البيت المعمور. فقال إبراهيم عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام. إبراهيم عليه السلام يسلم عليكم وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان يعني مستوية، وأن غراس هذه الأرض المستوية التي لا نبات فيها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هذا الحديث ترى المفترض ما يمر عليك زي كذا، هذا الحديث لازم يعني ياخذ بوجدان قلبك، هذا الحديث لازم تقعد تتدبر فيه وتتفكر. ليش؟ لأن إبراهيم عليه السلام رجل ذهب وصل إلى الله سبحانه وتعالى، وأوصل لك رسالة عبرت القارات والأزمان والقرون، يقول لك إنه غراس الجنة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أنت باقي للحين ما حركت لسانك، قفل المقطع وحرك لسانك بسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.